بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي supérette دينو دادو، رانا ولينا لكم في فيديو جديد. Bon، راه عاود دخلنا la colis بال prix تاع 80 الف الحبه، فيها 2 كيلو 200. la date بعيده، سلعه جديدة خاوتي. دخلنا البوراك هذا تاع حيزيه ال carré زوج ب 15000. هذا ال carré الصغير خاوتي 4 ب 20000، 5000 للوحده. المهم نبيعوا بالربعه، 4 ب 20000، راهم يبيعوا فيها ب 6000، سما 4 ب 24000، عندنا 4 ب 20000. ساعة فاضي. دخلنا spécial بيتزا هذا خاوتي 5500، 4 ب 22000، ثاني qualité ربي يبارك. المايونيز هذه راكم سيتوها وديتو منها، رانا نحسبوا فيها 20000. دخلنا هذا الديور تاع حزية، هذا ال carré 3 ب 20000. la chapelure هذه فيها الحارة وفيها بالتوابل وفيها الذوق الأصلي normal، رانا نحسبوا فيها 12500، la date ثاني بعيدة. الفرماج هذا فيه 16 حبة ياشتي و la date بعيدة، هاي la date تاعو 10/7/2023، رانا حاطينه ب 14000، والكبير تاعو فيه 24 حبة ثاني ياشتي qualité ربي يبارك، la date ثاني بعيدة 17/7/2023، رانا حاطينه ب 19000. تشيزي 16 رانا حاطينه 18000، وتشيزي 24 رانا حاطينه 26000، la date ثاني بعيدة، هذا le 26، le 28/6/2023، وهذا le 24/7/2023. مرحبا بكم. العنوان تاعنا les couches هذا خالتي، تشري ثلاثة على سومة 19 يطيحوا لك 57، نعطي لك واحد من عندنا واللي طايح لك 14200 لل paquet. نذكركم بالعنوان، رانا في ولاية برج بوعراريج، الكوشة فوق بازار ابو اسحاق اللي ولا اسمه بازار الاميرات، تلقى ال supérette الاولى اللي تجيك على يدك اليسرى خاطي، رانا نجيوك احنا الفوق، تلقى ال supérette دينو دادو، ها هي البلاكه supérette دينو دادو، هاي القهوة اللي رانا نازلين فيها، هذه طلعه تاع بازار ابو اسحاق. مرحبا بكم خاوتي، راه مزال جديد بقوه، ومرحبا بكم.